تم استثمار وجود حضرتك في هذه المناسبة لكي يتم تحقيق انفراجة ولو في مجال ما بين الجزائر والمغرب، أم نحن أمام صفحة تزداد تباعدا بين الجانبين؟ خصنا نميزوا بين الأمرين. حضور المغرب كان لي القمة، ما كان ولا تواصل ثنائي نهائيا، يعني لا تواصل ثنائي، يعني لا تواصل حتى إنساني، حتى ولكن دعني أقاطعك سيادة يمكن السلام عليكم مرة واحدة. دعني أقاطعك في هذه النقطة. ونحن خلات في تقدير جلالة الملك بأن تعذر عليه الحضور، بحال هناك اعتبارات عند مجموعة من القادة العرب اللي خلاتهم كذلك ما يحضروش لأسباب مختلفة. حضرتك ذكرت إيران تحديدا في هذا الملف في تصريحات لوسائل الإعلامية بأنها ربما تكون من الأسباب الرئيسية في هذا الشأن. لا، يعني ماشي إيران على جدول الأعمال بشكل طبيعي، على اعتبار بأن أحد مشاكل العالم العربي هي التدخلات الخارجية، وبأن من بين هذه التدخلات كاين التدخلات الإيرانية في مجموعة من الملفات العربية، بما في ذلك تهديد ميليشيات مسلحة انفصالية ضد المغرب بدعم من إيران. هل لبت القمة توقعاتكم في هذا الشيء؟ بأن القمة أكدت القرارات كلها اللي اتخذت، وكان بحال اللي قلت هناك لجنة عربية مكلفة بالتصدي للتدخلات الإيرانية في الشؤون العربية. هذه اللجنة وضعت تقارير 3 ولا 4 منذ القمة السابقة، وكاين قرارات اتخذت، والقرارات ستعتمد كذلك من قبل القمة. وزير الخارجية الجزائري ذكر بأن هناك من يتحمل المسؤولية ربما هنا أمام التاريخ فيما يتعلق بإعاقة العمل العربي المشترك على خلفية عدم مشاركة الملك، وأن هناك فرصة ضاعت لمحاولة حلحلة الخلافات أو تخفيفها على الأقل بين الجارتين المغرب وكذلك الجزائر المضيفة للقمة. هذا التصريح الحقيقة يثير نوع من الاستغراب ويستوجب بعض التوضيحات. التوضيح الأول هو أن منذ وصول الوفد المغربي هذه 3 أيام في إطار التفاعل مع القنوات المتاحة مع الجانب الجزائري، واللي هي مش قنوات متعددة في ظل قطع العلاقات الدبلوماسية، كان المغرب طرح أكثر من مرة السؤال: هل هناك ترتيبات لأمور ثنائية؟ أكثر من مرة في ال3 أيام الأخيرة، ولم نتلقى أي تأكيد حول هناك ترتيبات ولكن علمنا أنه تم إرسال مبعوث خاص جزائري لجلالة الملك للدعوة. هذه التوضيح الثاني أنه كان بالنسبة للطرف الجزائري كانت هناك إمكانيات للتعبير عن استعمال هذه القمة لعلاقات ثنائية. كانت لما جاء المبعوث ولم يتم الحديث في ذلك، كانت عند التوصل بالدعوة ولم يتم ذلك، وكانت أثناء حضور الوفد المغربي في 3 أيام ولا أحد اتصل به للتعبير عن هذا الرغبة. التوضيح الثالث هو أن قال معالي الوزير الجزائري بأن فخامة الرئيس كان سيستقبل جلالة الملك في المطار، وكانوا في القاعة الشرفية يمكن يتحدثوا على ترتيبات للقاء. احنا كنظن بأن اللقاء الثنائي المغربي الجزائري نظرا لأهميته لا يمكن بداية التحضير له في قاعة شرفية لمطار، خصو تحضيرات وخصو ترتيبات وخصو عناية خاصة اللي كان ممكن نشتغلوا عليها لو أنه أخبرنا بالأمر قبل ذلك. رابعا هو أن جلالة الملك في عدة مناسبات مد اليد، 3 خطابات أخيرة عبر فيها الحاجة إلى حوار شامل بناء مع الجزائر، لم نتوصل برد. أخيرا إذا كانت هناك رغبة حسب ما يبدو في التصريح الأخير، أنا كنقول لكم صراحة مباشرة بأن هناك تعليمات جلالة الملك لإعطاء دعوة مفتوحة لفخامة الرئيس للمجيء إلى المغرب وفتح هذا الحوار الشامل البناء الثنائي بالتحضيرات والترتيبات اللازمة لتكون له نتائج إيجابية. فدعوة ملكية مفتوحة لفخامة الرئيس لزيارة المغرب. هناك دعوة ملكية الآن من العاهل المغربي للرئيس الجزائري عبد المجيد تبون لزيارة المغرب فعلا، وفتح هذا الحوار على اعتبار بأن ما سمعناه هو تعبير عن، إذا كان هذا تعبير عن إرادة للحوار، حتى يكون ما لم نستطيع تحقيقه ربما لغياب قنوات التواصل أو لضغط الوقت في القمة، يمكن نحضره بشكل. بشكل. ألم يكن من الأجدى الحضور للقمة كبادرة مغربية لتبيان أن هناك رغبة في طي هذه الصفحة؟ كما كتلاحظ المغرب حاضر في القمة،
المغرب حضر في كل اجتماعات القمة، على المستوى الملكي رغم قطع العلاقات الدبلوماسية، رغم الوضع العلاقات الثنائية. جلالة الملك كان حريص على أن المغرب يحضر، وأن المغرب يساهم بشكل بناء في نجاح القمة، لأن الظرف والسياق العربي والدولي يحتاج إلى تنسيق أكبر. تم استثمار وجود حضرتك في هذه المناسبة لكي يتم تحقيق انفراجة ولو في مجال ما بين الجزائر والمغرب، أم نحن أمام صفحة تزداد تباعدا بين الجانبين؟ خصنا نميزوا بين الأمرين. حضور المغرب كان للقمة، ما كان ولا تواصل ثنائي نهائيا، يعني لا تواصل ثنائي، يعني لا تواصل حتى إنساني، حتى ولكن دعني أقاطعك سيادة يمكن السلام عليكم مرة واحدة. دعني أقاطعك في هذه النقطة. ونحن نتابع السوشيال ميديا على الأقل، سأل لماذا تمسك المغرب بأمور يراها الجمهور العادي في الشارع أنها أمور ربما تكون بروتوكولية أو شكلية، ولم يعلي من شأن الغاية الأسمى وهي اللقاء وتحقيق نوع من التقارب في هذه الأثناء، حتى ولو تقديم نوع من التنازلات. كاين ما هو إعلامي وكاين ما هو حقيقي. الوفد المغربي منذ كبار الموظفين والمندوبين كان عنده مساهمة كبيرة بشهادة كل الوفود في إغناء النقاش والحوار، ولما جاءت الاجتماعات الوزارية شاركت شخصيا في كل الملفات وفي صياغة القرارات، سواء في الإصلاح سواء في الملف الليبي، في كلها. فالمغرب ساهم. اللي حصل هو أن هذه ماشي أمور سهلة. لماذا؟ نعطيك 3 الأسئلة. لماذا المغرب هو الوحيد الذي عانت خريطته من التغيير؟ لماذا الوفد الإعلامي زملائكم كم من مغربي اليوم موجود؟ هناك صحفي واحد مغربي الذي سمح له بالحضور، صحفي واحد مغربي سمح له بتغطية القمة، والآخرين أمروا بأن يرجعوا. يعني يرجعوا أم رفضت لهم التصاريح من البداية؟ لا، هناك من حتى أدوات العمل ديالو أخذت. ربما نحتاج إلى أن نسمع للطرف الجزائري. اسمع، أنا كنقول الحقيقة. نعم. هي أن وفد إعلامي لدولة واحدة، اليوم نحن نستعمل صحفي كمصور، لأن في غياب لما يجي صحفي ويقطع ويوصل للمطار حتى لما عندوش تصريح يمكن ياخذه، ولكن أن يطلب منه أن يرجع في نفس الوقت، هذا في الخريطة. الإعلام، بعض المضايقات هذه كلها ما ساعدتش، ولكن المغرب تجاوزها، والمغرب اشتغل في جانب ذلك على الأمور اللي هي مضمون واللي هي أساسية. الوزير بوليتا، هل زيارة حضرتك قبيل القمة للسعودية كانت في إطار أي شيء يتصل بمحاولات مقاربة تقوم بها الرياض بين الجزائر والرباط؟ كان دائما موقف جلالة الملك هو أن العلاقة المغربية الجزائرية ما تحتاجش وساطات، لأن نعرف بعضنا البعض، نعرف مشاكلنا ونعرف. الوزير، لا قبول لوساطة الجامعة العربية ولا قبول لوساطة من أطراف عربية، إذن كيف يمكن أن يحل هذا الخلاف وأنتم في مجلس الوزراء قلتم أنه لابد أن يكون هناك وسيلة حوار لحل الخلافات؟ هذا ما قدموه. خصنا نميزوا ما بين أمرين. الجامعة العربية هي قناة للتواصل، ليس وسيط، هي قناة للتواصل، على اعتبار أن القمة تعقد في غياب علاقات دبلوماسية بين المغرب والجزائر، ليس هناك قنوات دبلوماسية للتواصل. الجامعة هي من نخبر أن جلالة الملك سيحضر أو لا يحضر. عن طريق الجامعة نقدم اقتراحات بدل أن نقدمها للجانب الجزائري، لأن هناك الوساطة كتهم مسألة العلاقة المغربية في الجزائرية كعلاقة ثنائية. أنتقل لنقطة أخرى وهي مسألة العلاقات مع إسرائيل. هل هي علاقات مصلحة؟ هل هو سير في الركب؟ هل يؤثر ذلك على موقف المغرب من القضية الفلسطينية بشكل أو آخر؟ كنقول دائما بأن لا يجب في هذه الأمور هذه القيام باختزالات أو لا. العلاقة ما بين المغرب واليهود المغاربة متميزة عن كل العلاقات اللي كاينة في العالم العربي. قليل اللي عنده 800 ألف مغربي يهودي من أصل مغربي في إسرائيل، 800 ألف. المغرب الدولة الوحيدة اللي عندها جالية يهودية 3000 موجودين الآن في المغرب. المغرب اللي مشيتي في الشارع تلقى محكمة يهودية، تلقى. كيف يمكن استثمار ذلك في مصلحة القضية الفلسطينية إذا كانت القضية صارت هنا العنوان الأبرز لقمة الجزائر، وربما أنتم تتولون أيضا قمة مقبلة وبالتأكيد سيكون هذا الملف على صدرها؟ أكيد بأنه وغتشوفوا القرارات فيها إشارات كثيرة للدور اللي قام به المغرب واللي كيقوم به جلالة الملك، أولا على رأس لجنة القدس، وثانيا
من خلال هذا الدور اللي كان المغرب لعبه تاريخيا. المغرب يستعمل قنواته حتى مع إسرائيل للدفع بالسلام في الشرق الأوسط، للدفاع عن مصالح الفلسطينيين. المغرب إعادة أو استئناف العلاقة مع إسرائيل كان وفق ثوابت، وأحد هذه الثوابت هي الموقف الداعم لحقوق الشعب الفلسطيني في إقامة دولته على حدود 67 والقدس الشرقية كعاصمة. فهذا لم يغير من الأمر من شيء، أكثر من هذا يستثمر لفائدة القضية الفلسطينية. سيادة الوزير، فيما يتعلق بأنبوب الغاز، ذكرتم أنه الجزائر هي من قطعت لكن بالنسبة للغاز، لكن مع أعلمه أن هناك عقد انتهى، وبالتالي هل هناك نية لتجديد هذا التعاقد فيما يتعلق بأنبوب الغاز المر بالمغرب بين أطراف الثلاثة، المغرب واحد منها؟ هل هناك مفاوضات مباحثات في هذا الشأن؟ هو غيبدأ يشتغل في شكل معكوس، من غاز يأتي يمر عبر إسبانيا ويأتي إلى المغرب، لأن الغاز سيعود أو سيأتي من إسبانيا إلى المغرب بشكل معكوس. أليست أوروبا هي التي في حاجة إلى الغاز؟ لا، المغرب كاين سوق عالمي للغاز يمكنك تشتري، كاين هناك تيرمينالز اللي يمكن تخزن فيهم، وكاين هناك أنبوب للغاز. معنى ذلك انتهاء فترة الحاجة إلى الغاز أو مرار الغاز الجزائري عبر الأنبوب؟ هذا المغرب تصوره مختلف. المغرب كيشوف بأن أنبوب الغاز البايب لاين هو واحد المكسب استراتيجي ومكسب للاندماج، لا يمكن أن يكون ضحية لحسابات ضيقة، وبالتالي فالمغرب قام بمجهود كبير باش يبقى حاضر هذا كرابط بين أوروبا وشمال إفريقيا، وكعنصر اندماج، وكعنصر للتأكيد بأن مسائل الطاقة هي مسائل تعاون وليس أداة أو سلاح في العلاقات الدولية.